شحال من واحد منكم كان تيدربلي مزيان وحاليا نقص؟ علاش؟ هادشي اللي غادي نشوفو من بعد ما نبدلو حوايجنا في مستودع الملابس ديال الانتر ميلان. درت هاد الفيديو حيت انا براسي تراجع المستوى ديالي في ال dribble، والمشكل اللي عندي ال préparateur هو اللي اكتشفه، وما بغيتش حتى نتوما يكون عندكم وما رديتوش ليه. من بعد ما بدل جمعنا les blocs كاملين وتوجهنا لل terrain، وحنا شادين طريق تنهضر مع اشرف، ما عرفتش مالي نقصت من ال dribble، ما بقيتش كيف كنت، كون غير تقاليت نقولوا الوزن. المشكلة كل نهار كنتريني والمستوى ديالي باش يتزاد راجع. اشرف عارفني ملي تنكون بوحدي تنركز بزاف على الكروش، التمويه بالجسد وال contrôle و la détente و la vitesse، حيت هادشي نقدر نخدمو. السلام عليكم دراري، معكم انس حنوني، لاعب كره قدم، لاعب freestyle، اشرف بوقنادل. من بعد ما خدمنا واحد 15 minutes غادي يصدمني اشرف وغادي يقول لي stop، غندير les étirements، ومن بعد غادي يقول لي اجي ارتاح هنايا. وداك الشيء اللي درت، جيت ارتاحيت وغادي نخدموا دابا les ischios، هما اللي عندي فيهم المشكل، وبزاف منكم عندهم مشكل في les ischios. ولكن اشنو السبب اللي خلى les ischios وقع فيهم هذا المشكل؟ البالونات خفاف كنبقى نفرابي فيهم بزاف، حتى البالونات كنجونغلي بزاف بالونات خفاف. زيد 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 زيد، بزاف منكم غيشوفوا التمرين باللي راه ساهل، ولكن الدراري راه كيكرفس واحد التكرفيصه راه ما عندهاش الوالدين. وزيد على هذا التمرين اللي غنديرو دابا ما قدرتش نقاومو لانني عمرني ما درتو. والا كان حداك شي شخص وانت كتفرج في هذا الفيديو، حاول دير كيف ما غندير انا نفس الطريقة، وشوف باش غادي تحس، وشوف المستوى اللي غادي نوصل ليه انا، حاول توصل ليه انت. والا فتيني راه les ischios عندك حسن من اللي عند الحنون. ودابا نخليكم مع الشعور اللي تنحس به اثناء التمرين. اي واحد كيتفرج في هذا الفيديو سبق ليه جرب التمرين، ما تنساش تقول لنا شحال كتضرب فيه من نقطة دابا في الكومونتيرات. تقل هنا تقل هنا تقل هنا تقل انس. هوب هوب زيد هبط هبط خليك سير. لا لا واو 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 واو. هذا اول تمرين اللي كندير ليه التحية وكنحتارمو الصراحة. ودابا غيجي ال coach ديالي باش يجرب اللقطة ويقول لي شوف انا راه عندي les ischios مزيان، حيت ديما تنخدمو شي تيق يقرب للارض عاد تيحط يدو. الصراحة تبارك الله عليه. هذا هو المشكل اللي كان عندي انا في les ischios، حيت ملي تندريبلي les ischios ما كانوش تيعاونوني في ال dribble، ملي تنمشي على اليمين تبغي نرجع على اليسار ما تيعاونونيش. بزاف منكم كتفرجوا في هذا الفيديو حتى هما ما تيعاونوهمش، وما سبقش l'entraîneur اخر خدم معايا حياتي كاملة. شكرا بزاف سي اشرف. قبل ما نجرب ال série الثاني اسمع اشنو غادي نقول لك. هنا تقل قد وقد انس صح. عصر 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 عصر، تزير تزير، سد هنا هنا تزير. زيد 3 2 1، زيد زيد شوية زيد شوية. لا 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 كان ما بغيتيش. هنا هنا شوف هادو هادو بيروين هاو بحال شنو بحال ما هاك. زيد هوب 3 2 1. هبط من البلاد مسدودة، ما هبطش غير فوق انا، هبط من هنا من هنا هبط من هنا. زيد هبط. هنايا الدراري ما بقيتش قادر نخدم، واشرف غادي يقول لي خصني نقوم لك في la salle. عرفتي علاش خاصنا نخدمو معاك في la salle؟ فاشلين اصاحبي، فاشلين renforcer لك في la salle. كعيت بزاف حيت يلا عرفت المشكل عندي وكان خاصني نعرفو شحال هذا، ودابا غادي نخدم عليه. واللي عنده نفس المشكل يفيدنا ويقول لي اشنو دار لي حتى تعالج منه.